ينفع طبعا اللي انت بتقوليه ده. ايوه اخر مره اتكلمت معاكي في الحوار ده قلت لي تعيدي وتزيدي فيه تاني. يا ست انا حر، انا حر اعمل اللي انا عايز اعمله. ايه ده انت بتاخدي كوك؟ مش كوك؟ يا ريت يا ابني هو حد لاقي كوك ده؟ انا ما جربتوش غير مره واحده بس، بصراحه بيعمل دماغ عظيمه بس مش عارفه اعملها تاني. ده بقى ثانية دي هروين يعني؟ بس ده خطر جدا. فكك بقى من الكلام ده. خطر ايه يا ابني؟ انا بقالي اكتر من 4 شهور بضرب ومفيش اي حد واخد باله من اي حاجة، حتى انتي. انتي دي بقى لها 10 سنين والست تمام، هي مفيش اي حاجة. سلام سلام. شوف ده جايب وجع دماغ لنفسك على ايه؟ ايه ده يا مو؟ هو انت كمان بتعمل كده؟ دماغ حلو قوي غير الهاش خالص، جرب لو ما عجبكش فاكس. لا يا جماعه انا مش هعمل اللي انتوا بتعملوه ده، ده ممكن بيتاخد انجكشن صح ويبوظ شكل بقى جسمي وشكل الجلد ومكان الحقن. لا لا لا، ولو جربت انا مش هبطل الجو ده. يوغتي ايه ده اللي بيتاخد انجكشن؟ يا ابني فكك بقى من الكلام بتاع التوك شوز وما تعرفش تبطل والهري ده. انت ممكن حتى لغايه بعد التالت مره تبطل عادي على فكره لو انت عايز. وبعدين انجكشن والحاجات دي ده الشغل بتاع العيال البيئه اللي مش عارفين يجيبوا النظيف والبيور اللي احنا بناخده. اللي احنا بناخده ده بقى هو البيور. انا معايا